الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور. الله اکبر. نعرہ تکبیر. ہاتھوں کو لہرا کے جواب دے. نعرہ تکبیر. نعرہ تکبیر. عظمت قرآن. شان قرآن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار
الله شاء الله شاء الله شاء الله شاء الله شاء الله شاء الله. سبحان الله عما يشركون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. أحسنت وأجملت يا شيخ. هو الله هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. شاء الله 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 شاء الله. هو الله هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. الله أكبر. تكبير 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 تكبير. الرحيم هو الله الرحيم هو هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. الله الذي لا
بارك الله في صوتك يا شيخ. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله عما يشركون. ما شاء الله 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 ما شاء الله. هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. ما شاء الله ما شاء الله. أحسن أحسن أحسن. بارك الله في صوتك في صوتك في صوتك في صوتك في صوتك. المهيمن العزيز الجبار العزيز الجبار المتكبر سبحان الله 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 عما يشركون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله أكبر. أحسن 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 أحسن. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله هو الله الله.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله عما يشركون الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور الله أكبر नारे तकबीर हाथों को लहरा के जवाब दे नारे तकबीर नारे तकबीर अज़मत कुरान शान कुरान هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الحكيم لا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم
وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. الله أكبر. تكبير تكبير. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد ما شاء الله. يقول أهلكت مالا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. الله أكبر. بارك الله في صوتك. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره ألم نجعل له عينين
بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى الله الله ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله شيخ فرضان آدم بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله إنا أعطيناك الكوثر الله لا
الله أكبر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر عظمت قرآن شان قرآن قاری فردان آدم صاحب فصل لربك وانحر ما شاء الله إن شانئك هو الأبتر صدق الله